السلام عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله بخير وان شاء الله طيبين. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. لايك وشير واشتراك في القناة. لو اول مرة بتشرفوني يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس واكتبوا لي كومنت حلو عشان تشجعونا ونرحب بيكم ان شاء الله. النهاردة اصحابي هنعمل مشروب قوي جدا انا بشربه على طول انا والولاد. صراحة بينظف الرئة، بيشيل الكحة والسعال والبلغم، حتى الناس اللي هم يعني عندهم ابتلاء التدخين ده بينظف آثار التدخين تماما. ويعني احمي نفسك طول الشتاء بهذا المشروب. وهنقول على الجرعات، الأطفال ياخدوا قد ايه والكبار ياخدوا قد ايه. يلا شجعونا باللايك والشير للفيديو. نسمي بسم الله ونبدأ الوصفة. هنا أصحابي هنبدأ بالخطوة الأولى من الوصفة. معانا حوالي 7 ورقات، ورق الغار أو ورق سيدنا موسى أو ورق لورا، اللي هي البي ليفز بالإنجليش. ومعانا جنزبيل فريش، ولازم يفضل يكون جنزبيل فريش. في حالة لو ما عندكيش تقدري تستخدمي البودر، لكن الفريش بقى متوفر وسعره مش غالي قوي يعني. هناخد حتة كده يعني تقريبا يعني قد ليمونة صغيرة كده وبنقطعها شرايح. هنزل على الخليط ده بنص لتر من المية، نص لتر من المية يعني 500 ملي من المية. مية باردة مية سخنة، انا اضفت مية من الكاتل مباشرة بس عشان اسرع العمل يعني. هنا ده الورد المحمدي او الورد الجوري اللي هو قابل للاكل بتاع الاكل. ده موجود عند العطار، موجود عند السوبر ماركت، انا بشتريه من اللولو. بيبقى في علب كده. بناخد في الإناء اللي هنحط فيه المشروب حوالي 5 وردات. هنا حطيت الخليط يغلي، وأول ما بدأ بالغليان هضيف عليه ربع معلقة صغيرة من الكركم. أنا كان عندي كركم فريش بس للأسف خلص، فأضفت كركم بودر ربع معلقة فقط. وهحسب 3 دقايق بالظبط بعد إضافة الكركم، أخليه يغلي على نار هادية وبعدين أطفي عليه. هنا بعد 3 دقايق ما غلى، بعد ما اضفنا، يبقى من بداية الغليان اضيف ربع معلقة صغيرة من الكركم واخليه يغلي من 3 ل 4 دقايق على نار هادية. وبعدين بنصبه على الورد المحمدي في الدلو او الابريق اللي هنشتغل فيه. طيب اثناء بقى الشرب بنحليه بنص معلقة عسل وحوالي نص معلقة عصير ليمون فريش. العسل والليمون قبل الشرب مباشرة، وبنصب عليه الخليط وبنشربه. طيب الجرعة، الكبار يقدروا ياخدوا الكوب اللي هو 200 ملي المج بتاع الشاي من 2 ل3 مرات في اليوم قبل الأكل في أي وقت، مش مشكلة. الأطفال الصغيرة تاخد من 2 ل3 معالق في اليوم، يعني ممكن معلقتين الصبح ومعلقتين في بالليل. طبعا اصحابي المشروب ده يفضل ان احنا نعمله فريش في يوم، يعني تعمليه من الصبح ويشربوه طول اليوم، سواء للكبار او للاطفال، يعني فريش بفريش. والورد المحمدي مش بنغليه معاه، بنخليه بس اثناء التقديم عشان نحتفظ بالزيوت العطرية اللي فيه. وطبعا الفيتامينات والمعادن والديتوكسنج، غسيل للرئة يعني كلها. ادخلوا بقى على الورد المحمدي والجنزبيل والليمون، فيتامين سي وورق الغار رهيب. لايك وشير. السلام عليكم.